نسوي سلطة، صح؟ اليوم باش نعمل لكم سلطة مشوية. أول مرة. جولي، باش نعمل لكم سلطة مشوية تونسية. سلطة مشوية؟ ايه. والله؟ سلطة مشوية؟ سلطة تونسية هي. تونسية؟ ايه. شلون الاجواء اليوم؟ اليوم راح نحضر لكم اليوم باربيكيو اليوم. اليوم انا احضر لكم. طبعا على بالي ولا؟ وثوم، اما يظل ما عندناش ثوم. يلا بسم الله، هاي خلي عليك، خلي عليك. لا، ابدا. كم طبق هذا يكفينا؟ الصحون. بعد طمطوم. هايهم مع فهد. لا لا. شوف، اول حاجة نغسلوا يدينا. ولا شباك نحطها وينها؟ اهلين اهلين. اهلا، هلا. صح. هذه الخشبة؟ ايفان. حبيب القلب. من اخذ؟ انت تشوي ها؟ نشوي اكيد. جيب هذه. ديروا. افتحها. هاي اول مرة بنطلع بنعمل مشاوي. حضر لي اللحم اللي باش نحطوه، حضر. الصابون ما كاينش. فهد هي لبسة ابيض. بعد اول تمسي، حاجة تمسي. بلاتي نحطوها في طبسيل. هذا سخون، رد بالك تقرب. دقيقة، خل اسوي لك مكان. فواكه؟ اه. سوي سوي. خيار. حط لي هون، حط لي هون بالمعلقة. لا لا، بعد اول حاجة هادو خاصنا نديروهم كوارات، ندوروهم. تشجيع. هنا. هادو الكفتة. لا لا، باش نعدي ال wing. هاي جاهزة، بس تحطها هنا. عدي لي، رد بالك ما تنساش في ايديك. طيبين يظهر. حطي ال wings، حط. رد بالك تخرب له وليد، عايش خويا. سخون ياك؟ اه، كبيرة فوق النار. okay، انا هبدا بسلطة. عندنا ملح ولا ما عندناش من غادي؟ كلهم déjà مقادين. فوحين فوحناهم déjà. هاي تسلم انا يديك نبدا ولا؟ حبيبي. ما عجبنيش. شكرا يا روحي. حط لي ال wings الكل. بالله عليكم، مش هذا موس؟ هذا موس يعني؟ ماشي موس هذا، شوف. نجرب. ما يقطع. باش تبدا رونجيات مستوية. صايب صايب، كله غيدا. شنو هي هذه؟ هاي هذه استوى. قطع صغار، صح صابرين. تعرف تعمل خير وليد. قطع صغار؟ شوف، لحظة، دنا شوي غادي عامل لي رونجيات بالطول، بالعكس هاك. مش كويس الموس، مش okay. كويس. رد بالك حبيبي. في الشوي يجي اسهل، حط في الوسط خاطر النار قوتها فوق. ولكن راه ما بقاش البلاصة، البلايص داكشي اللي بقى تماك خاصنا نخليو البلاصه، فهمتي؟ خاصنا نقربوهم من بعضياتهم سكين. باش تبقى البلاصة لحوايج اخرين. شوف، احنا قلنا لك ديري سلطة ماشي كولي. الموس صاحبتي ما كيقطعش. جيبي ندير انا. لا، ما نحطوش، مازال لا، عن بقى لنا جد هو بلاصة. مش كويس. هادو غيتحطوا هكا ولا خصهم؟ وفيها ال wings. non، هادو. هاي. كان صغار راهم يتيحوا لي بعض voilà، فوق. non. لا لا، ما يتيحوش، ما يتيحوش، حطهم هوني، ما راك يتيحوش. تحكي مع شوايه قديم راه. حبيبي، حتى انا راني شوايه، حرقت في العيد، حرقت اللحم الكل. تحكي كلنا الموضوع العيد ما كنشوف. تحكيش عليه. كان فما pilon اخر حطوا هكاو، مازال فما بيلونات ولا لا؟ ça y est. باش نشوف. الصحن. اما ولا هذوما حطهم والله. يا عزيز. حطهم هوني ما يتيحوش. تعرفي تحطهم كيما قالت هي، حطهم فك الرونجي. بلاتي بلاتي، باقي مازال. مازي pilon، حط حط. لا، مش غادي. لا لا لا، هذيك وسطو وسطو الفوق، غادي الفوق. هنايا. اه، لا لا لا، روح ما تمشيش بيديك، ها باش وسطو. yes، تو شفت هذوما تحطهم هون. حطهم فك البلايص الكروات الصغار، فهذا وجاي يقعد. تخاف لا يطيحوا لنا. فهد، جيب ثوم. لا لا، غادي غادي، لا، فهد فهد فهد، جيب الثوم، قول له مع الثوم. نعمل لكم سلطة مشويه. شنو تريحتوا؟ والله تضحكوا عليها سلطة مشويه. سلطة مشوية باش تعجبكم. تضحكوا عليها، اقوى سلطة هذيك، سلطة ثاني مشويه. هو اختلاف ثقافات. شوي سلطة يعني فلفل، شوي سلطة مطيشة، صح؟ تشويها. لا، اسمها سلطة مشويه. شوي هادي وشوي. يعني ايفان، يعني تشوى بالشواي. نشوي الفلفل. كنضحكوش عليها، كنضحكوا معاها. لا لا، يا سلمى، انت اليوم تحب تعمل معي مشكل. خليني نقول لكم، خليني نقول لكم نشويو يز يز. الفلفل. يز، اسمعني اسمعني. حبيبي. على جنب هذا بركة. لحظة لحظه، وليد، ريت اللي حطيتهم في ال rangée الاخرى. لازم حطهم تغسليها. فكر هون. ونبقاو دابا نهزو. هكا ما عادش تحط، ما عادش تحط، ما عادش تحط، ما عادش تحط. هي الفلفل لازم تغسليها. كنت نحكي مع سلمى خاطر حط. بعد ما easy، ما عادش تشوى. تزيد، ما غادي ما عادش تزيد، ما عادش تزيد. ريت اللي حطيتهم على اي، اول مرة بسمع انه في سلطة مشويه، فلازم ادوقها. ما عادش تزيد. وراه غيبقاو شايطين اصاحبي، اش غادي؟ لا لا، مش حبيبي، هاي لحظه، باش نقول. مزيان. شوف، غادي نقص غير الصف الاولاني هذا اللي من الجنب باش خليني. تكلم عزيز. باهي. شوفي، سيري. شو صابرين؟ الكوزينة، جيبي موس واجي. مع فهد. تشوي. هاي فهد هنا. تحط هذايا تتشوي والطماطم يتشوي، ديما الفلفل اكثر من لا لا، ما تحطش الطماطم. فوق بعض. من بعد ما يتشويو غادي صح. نحي، لازم نلبس هذا des gants. غادي دوك خلي تعرف خلي. انت des gants، دابا قفازات. هادو صافي صافي، terminé. هذه حطي لي هون، ما نحط كان هكا معناها، فهمت؟ شكاره. علاش بالضبط؟ شكاره. على خاطر هوني باش يبعد على الباربيكيو، لازم هذه ديما concentré في الوسط. داكشي باش قلت لك تستغرق. بركة بركة. صبر صبر صبر، مازال بلايص اصاحبي، مازال بلايص. لا لا لا، ومن بعد خلي ذيك تويل. نعملوا بالمهريس. هكا هو يزيني، ما عادش تزيد. من بعد ذيك تزيد زيتونه. سخونة هذاك من لوطا. ومن بعد قلت لك ذيك غادي ما يتحطش عرفتي الصغار. شنو؟ عرفتي، بصح حنا ما نقولوش بسلطه مشوية. لا لا. شنو تقولوا؟ عرفتي ولا ما عرفتيش؟ عرفتي كيستغرق وقت بزاف. هو انا ماشي كيستغرق وقت، ان خصو تنظيف، خصو بزاف د الاشياء. لا، سايب عليك، سايب عليك. بغات تبات هنا. والله في ساعة نجم نعملوا اقل من خليها ساعة. خاطر باش نحل نقلبهم بعديك. عفت دير عليها ورك عليها. اقل من ساعه. جيبوا لي قفة زيت برك وثوم. ورك عليها هذيك من هنايا، اصبر، هكا كلتي لي. وزيت زيتون. كولي انت، ما تحشميش. قاعدة على فكرة سلمى قاعدة هذا ببالي. الزريعه ما كنحملوش. على فكرة انت قاعدة. هادو غيداروا علاش كركورات، هاد الكفتة هذه اللي هنايا. نديرها لكم. عندي. مشغولين. كاين موس عندكم؟ جوج الموس ولا غير موس؟ سير سير الكوزينة جيب واحد. ما نرجع. كاين موس واحد ومع اللبنه. باش تحرقهم كيما في العيد. عامل من لوطه منا. تمام. صحيح، يعطيك الصحة. اي امشوا خلينا. تبع مع ال wings انت. تحس بالكم حاسكم مثل الارانب. وين وصلت السلطة غادي؟ تاكلوا فيها يا بدي قصوا، ما فهمت، يا دي قصوا ياكلوا فيها. ماشي انا، هما. قص قص الفقوس قص. فقوس؟ هذا ماشي فقوس، هذا خيار. اسمه فقوس، خيار فقوس، تي ماهو كيف كيف. في فقوس وفي خيار. هذاك اسمه فقوس. لا، في هذاك خيار. فقوس ثاني وهذا اسمه خيار. هذاك اسمه فقوس. خيار. اسمه خيار. إذا عندكم انتم، عندنا نحن اسمه فقوس. في نوع ثاني اسمه الفقوس يبدا هكا. اه فهمتك فهمتك، تو فسر لي الفرق. ما كتعرفش تفرق بيناتهم. لا صرا فما عنا منه الخيار نحن. مش الفرق ما كيف كيف. الخيار اغلى من الفقوس. هذاك لونه اخضر بس فاتح. وفقوس خيار. احسن ياكل. حسن. الكوسه. سمعت، ما كتاكلوا ولا كتعاونوني؟ ما فهمت، ديروا الصوت نايم نايم. ناكل. اه يعطيك الصحة سلمى، هذه باه، انا ما نحبش الزبادي هذيك. ايه ايفان. عمري ما لاحظتها فيكم، اما نحكي في منزلي، في بيتي، لما مثلا ابوي ولا امي ولا حاجة يعملوا الصوت هذاك. حاجة طبيعية لانه خيار يعمل عن صوت. جد؟ لا، هاتوا ناكل خيار وما نعملش الصوت. لا، ما نعطيكش تاكل. هكا هو. لا. ما تعملش الصوت. تعبت، نعرف، مادام جيتني مادام تعبت، نعرفك. حسب راسي بحال شي عرس. لا، تحسوا في طهور طهور. فما شكون ايفان؟ طهرت. ما رد بالك كي هي هذاك الدجاج. عزيزتي عاونها في السلطة، عاونها. يلا نغني لكم. غني، غنينا غنية به، تحسنا في عشية عيد. بدكم اساعدكم بايش؟ احكوا عشان ما تجوش انا، ما تحكوش انا على الجمهور. روحي جيبي رايحة أدور. السكين تاعك. ساعد فينا بالاكل انت شو. انا نقطع لك موج. لا شكرا. زعما كتساعد. زعما زعما. كي وين نبدا مشيت يا وليد؟ نبدا نعاون في ماما. وليد جاب. نبدا هكا. موسى، عطيهم واحد ماضي، عطيهم اللي عندهم حاجة. ثاني واحد. نشوف هذا. هذا ماضي. هذا هو اللي يصلح لي انا. هذا بحال خوه. نحب قفازات بلاستيك. كاين قفازات ولا ما كاينش؟ جايبهم ولا ما جايبهم؟ ديك اللحمة مع قفازات الطراش. فما. صافي جايب. وليد، ديك اللحمة مع الطراش، ديك اللحمة مع الطراش. باش نعمل لكم سلطة مشويه. خلي اعطيكم دقيقة. اعطيني اعطيني يا مان، باش نعمل لكم سلطة مشوية اليوم. صرعتينا بها، دوك غنشوفوها كي داير. والله اعطيني. اللحم. الشاوية منو هايلة. بدها؟ تريدين الشاوية. جولي؟ تريدين؟ واحدة حبيبي. أخرى؟ حبيبي. نعم. يجي نشوف الشاوية محلاها. فنان ولا؟ فني. اعطيني فهد. ايفان. عم كريم، عم كريم تفرج فيها والله، عم كريم قل حتى با والله قل لي ما تعرفش تشوي. وانا بحب. تفرجوا فيا. اما اعطيني انا، زعما انا شويت. هات قفازة هات. شويتهم انا ايفا. شنو؟ شويتهم انا بابا. عرفتي شحال ما طيبت انا شي حاجة. وليد وليد. تعال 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 تعال. امانه بدكم وليد تعال. مساعدة. بدكم مساعدة. حاسه حالي ما بعرف. خلاص بس انت. وليد اجي نقول لك اجي. والله ما بعرف انا انت بسأله. بطلة. ما فيهاش العطية. العائلة يتفرجوا مش باش يصدقوا. غادي ندوروها. شنو داك الطبس الابيض؟ كيفاش انت شويت؟ ايفان جاك الشواي جاك الشواي. لا لا خويا انت تركبش على الحدث. انا شويت وعملته، ما تجيش تركب على الحدث. ها؟ شو راح تسوي؟ حطوه هنا هنا. انا الطباخ الاصلي. تعرف شو تعمل لي؟ عمل لي الثوم قص. يلا هسه اعمل لك. ليش تخافون من الثوم؟ مش نخاف. اما الشوي سيء خويا شد بلاصتو. باهي استطعم شوية باش ناخذ 1 2 3 4 انا 5 هنايا على حسب. 5 فلفل باش نحطهم هكا. نقطعهم كامل. طولة اي. سورة عملتها قبل العملة هذه؟ ايفان لا الشيطان ولا إيه؟ اهلا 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 اهلا. والله شو عم تطبخوا وعم تعملوا باربيكيو بلاي انا؟ رشا رشا. مستحيل. رشا رشا يا رشا رشا. ايش اعطيني رايك في الشوي؟ ايش؟ هات لنشوف. خاصنا نبعدوا على حطينا جينا على حظي واحد. تفصيلي هذا. شو رايك في ال quality تاع الشويات؟ wow والله اسم الله عليك طلعت بتعرف تشوي. مش راضية تنام. وراح اعمل لكم سلطة مشوية هذه تونسية. سلطة تونسية. تونسية ايه شو أعطينا بيكون رأيك. موجود فيها؟ فلفل طماطم وثوم ولازم زيت زيتون. بهارات. لا لا باش تشيخوا باش خليني ندلعوكم اشوف اليوم. هالبنات شو عم بيعملوا، بشو فيني ساعد انا؟ جيب لي سكينة روح لحظة روحي خاطر باش نقرب من مساسير انا مين تاني؟ لازمني حاجة. واحد يسوي الله، سيارة واحد حسبتات يسوي البيت، طيارة. الله. تورني زيت ونحط عشان تعرفي احنا ستات بيوت. اسم الله عليك. هي قاعدة وما تساوي شيء. انت شو عم تعملي جولي عن جد؟ تفرج علينا تحكي بدلنا. عم بعمل. لا لا روح ما جيب لي سكينة. كبيرة ولا كبيرة؟ جيب لي. شو رايك اقطع؟ رزحهم ها قريب يشوف. ايه شو بدنا نعمل سلطة انت؟ هي بدها تعمل سلطة تونسية ايه. فهد كيف تمسك معك هيك؟ طلع بس اعمل هيك. هي بدها تساوي لا، لا، سلطة بابا، أنا تونسية بفلفل طباخ. وبندورة بس ما بيصير ما فيها تعرفي خيار. انت تسوي. وانا عم ساوي سلطة عادي. احلى شيء. جولي نحن بنحب العادة. أنا وأنت يا وليد، إيه؟ شوفي لا انا ما بعرف. دخلك اول مرة بتطبخ أعرف. ولا شو؟ انا اول صراحة مالي في الطبخ، ما عندي مع اي يعني ما علاقة. فايت على المطبخ من اعرف قبل؟ بس اسوي بيض ورز بس. بس انا اعرف. عشان كتر اجيب. خيرك انا انت يا أعرف. فهد. لا اجد تشوفي. رشا انا ولا إلي علاقة بالمطبخ ابدا. عن جد؟ والله. يعني منيح، يعني هيدي اجت عم بحاول. لمصلحتك هلا. بحاول لصالحك. انا اعرف. تغسلت 3 مرات. عزيزتي ايش هي تمام. ليه ليه انا نقول لك اسمع كلامي. عزيزتي ما عادش فما نار. اسمع كلامي. عزيزتي وين النار؟ يجوا- عزيزي. يلا بلشوا يتخانقوا على الاكل. ما عادش فما نار، ما عادش فما نار. هاوكا ما شاء الله. ما عادش فما نار طالعه. ليه طالعه؟ طب عزيزتي أنا ما شنو أعطوني شيء أنا responsabilité؟ إلا إيفان. هيدا الشيء، لأنه ما رح ما عادش فما ايفان نار. شو سويت؟ شوف قلبه قلبه قلبه. روحي ما عادش فما نار. فما بس عوفي. يلا يلا قلبه قلبه. لازمني نقلب الفلفل. عزيزتي ما عادش فما نار وراهو ما يجيش اللي عملناه هكا، ما يجيش جملة راه. يجي والله انا نعرف. عزيزتي هو فيه ذا باش تحط فيه الفلفل، علاش هكا الكراكوز عملتوا؟ تتعاركون على مذاكر انتم عجيبين. النار هديت بالرسمي روحي تو déjà قلت لك ما نحبش صحة الراس. عادي عادي ما يصيرش ما يجيش. طب ما ضحكوني معكم يا الله. لا انت عملت لي زبطي لي هذا وانا ايدي وسخة مسكته بسني وسويت له. من ثوم شو تسوي بالثوم؟ ايفان كان بده ثوم. هيدا الثوم مين بدك يعمل لي تقشره. الثوم؟ مين يقشر لي؟ انا راح يلا اكسره. قشر لا يا الثوم. جولي. بكفي صح؟ ايه بكفي. مش راضية تزبط معي صراحة. لازم تعطيهولي باهي okay. مش راضية تزبط معي. وين تريد تحطين الثوم؟ في السلطة مشوية. قشر لي برشا. حبيبي اللي مش معترة. حبيبي لا تسوي لحمه هات فوق. فرشيته هي واحدة بركة واحدة. زر مش طيب. هدول شو هدول جاهزين لحالهم. جاهزين. حسيت لاني خلصت بسرعة. لا ماني مغسلين already، فانا بعرف هيدا الشيء. شفتي ليكي كلهم مغسلين already وجايبينه. مشان لحمه موسى ومسكها فهد بايده. حلو حلو فهد، حلو برافو. هيدا اللي بده يتكل على فهد. شو يا هز صابرين؟ الآية يا جولي هز. جولي اعطيه حق جولي حق آية. انا عم بقول هيك كمان. حط لك البندوره هون. okay لا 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 حطها على اي واحد؟ صافي طابو؟ خلاص ايه. لا لا عادي. قشرت كلها؟ juste ابعد عن صحن okay. انا نشوف. لا هو لازم يكون عندنا هي شيء. جولي كي تشوي لازم لما تحط شو اسمه هذا؟ شو تسميها انت؟ شوكه. لما تحط الشوكة لازم تنزل طول. اما كي تحس كي تحط الشوكة وتبدا يابسة معناها ني. مازال ما طابوش. طابو طابش من طابوش. هذاك كتخشي فيها تماك ما لازمها تتعدى، كي ما تتعداش. قشر معك هذه عن جد شلون بدي اسويهم مع بعض هيك؟ ما هيدي صافي يلاه حلها باش او من هادو غيكونوا طابو. جربتي هادو اللي هنايا؟ يعني على صحنين، شوفي. نقسمهم على صحنين. بسم الله عليك. اوف سخونة. سوي صحنين بتجي وحده طيبة وحده لا. لا بيكون كله نفس الشيء. بس سؤال، ال salad وين ال sauces؟ والخبز. الصوص بدنا شو؟ فينا نعملها يا بحامض وزيت يا balsamic vinegar. وليمون. انا بساويها. حامض وزيت وليمون.